اول ما نفسنا بتروح لصينيه حاجه حلوه كده ما بنفكرش غير في التورلي بالفراخ. جيبي كل الخضار اللي عندك وهتحطيه في الصينيه دي، وادعيلي على طريقه التورلي دي هتاكلي صوابع الكراه. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي ونطلعها حلوه قوي كده. اول حاجه انا جبت كل انواع الخضار اللي كانت متاحه عندي، كوسه وبطاطس وبسله وجزر. لو عندك فاصوليا حطي فاصوليا خضراء طبعا. تاني حاجة بجيب وok على نار عالية وحطيت معلقة كبيرة من السمنة وبرشة من الملح علشان هنشوح الفراخ، والملح ده هيخليها ما تنطرش وتبهدلنا. جيبي بقى اي قطعية فراخ عندك. انا كانت عندي فراخ كاملة كده، ابتديت ان انا اشوحها مع السمنة ورشة من الملح والفلفل الاسود على كل الاتجاهات لغاية ما تديني اللون الذهبي الحلو ده. في نفس الوك مع بهاريز الفراخ هنحط لتر من عصير الطماطم. نبتدي بقى نحط مكعب من المرقة، ملح وفلفل اسود، معلقة من السكر. قلبي كويس كله مع بعضه كده وسيبيها تغلي غلوتين 3 علشان تبقى معاكي جاهزة. الصينية بقى الحلوة اللي هنعمل فيها التورلي، حطيت بصلتين مفرومين ناعم، معلقة من الثوم، ملح وفلفل، بهارات مشكلة، معلقة من الكمون، معلقة من السكر. قلبي بقى وادعكي كله مع بعضه لغايه ما تنزل لك كل السوائل الحلوه كده من البصل والثوم والبهارات وتشمي الريحه الحلوه. بعد ما بتخلصي بتنزلي عليهم بالخضار بتاعك وتقلبي بقى الخضار مع البصل والثوم والكلام ده كله زي ما انتوا شايفين كده. بعدين هنجيب بقى الصلصه بتاعتنا الحلوه اللي غلت وبقى ريحتها حلوه جدا وهنوزعها كويس في الصينيه. طبعا الفرن شغال عندنا. هتوزعي، بعدين هتنزلي عليهم بالفراخ اللي اتشوحت على الوش ورشه كده او معلقه كبيره من السمنه البلدي، ودخليهم يا ست كل الفرن وكليهم مع رز ابيض وبالهنا والشفا. باي باي.